رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. फिर से पढ़े. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. لآدم फिर से पढ़े. وإذ قلنا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. قال أأسجد لمن خلقت طينا. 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 قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة. لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. لأحتنكن ذريته إلا قليلا. لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك. ورجلك. ورجلك
وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم ورجلك ورجلك فرس وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك